راد اعلان بطريقة حديثه. بس اتفقت وياك تجيب لي خمسة، بس ما تجيب لي كيه، تريد تعزلني يا اخوي. اليوم احنا موجودين ويا طلاب الثالث متوسط. اعلى درجه؟ بال80 فيزياء. اقل درجه عندك؟ اقل درجه 50. تعال من الرياضيات. اي. يلا تفضل، اصغر واحد. نجحت ان شاء الله؟ ان شاء الله نجحت. ما عندنا سؤال لك، قبل تفضل. الله ودي. هذا شاطر، انا هيك وجوه، يعني هاي شطارة full. اعلى درجه؟ 70. راح شو تروح؟ مهني. ويا صف؟ بالرابع. جابك. اعذرنا اخويا، روح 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 لاهلك، روح. تعال ارجع ارجع. هذا هنا أنا شنو مغلس انت؟ لو عندك قرار تحذف مادة بالثالث، يا مادة؟ الاحياء. الرياضيات. اقل درجه عندك يا درجه؟ 50. تحب الرياضيات؟ صودنتني يا هذا السكاك. بالاحياء 100 وبالفيزياء 95 وبالرياضيات 85. هاي كله ببلاش. علاوي اليوم انت معزلني. عزلت رسمي اليوم؟ عزلتني اليوم رسمي. يستاهلون. شنو اغلى شيء؟ اغلى شيء؟ إيه. 3000. يا اللي يستاهل راح نعطيه له، يا اللي يستاهل. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، أربعتهم إخوان، وأربعتكم بالثالث، أربعتكم نجحتوا؟ يا احنا فرحانين، مو هالكم فرحانين، ما خلي شيء ما نزلت. تعال سيد تعال، يا سعر. سعره 3000. طلاب الثالث متوسط ان شاء الله فرحتوا اليوم، تونستوا، نجاح علاوي واليوم عيد ميلاده، يا صار عمرك؟ 18 سنة. خلص لا يروح، حساب يم الكاشير. علاوي عالج كم درجه؟ اليوم ضيافتنا كانت يم مستر فروت اللي هو صاير بحي الصحفيين يم فلكة القاضي مجاور مطعم ليالي الشام، صراحة ما قصروا وعتب توصيل واسعارهم مناسبة.